السلام عليكم اخواني اخواتي، معكم مروان وسيل. فيديو جديد، فيديو صراحة نضرني في قلبي هذا النهار هذا، والله الا عصبني بالله. يعني كاين اللي سبحان الله، كاين اللي كيتمنى من الله يعطيه الذرية الصالحة، يرزقو بالاولاد وما لقاش، وكاين الناس اللي عطاهم الله دوك الملائكة وما كيحتفظوش بهم، ما كيحافظوش عليهم. هذا الفيديو هذا اللي شفت الصباح هذا والله الا ضرني في خاطري، بحكم انني انا عندي وليداتي. normalement الوالدين كيموتوا على ولادهم، فهمتيني؟ انا ولدي الا ما كانش يعيش غنموت انا، فهمتيني؟ غنموت. الا خاصو شي حاجة ولا ناقصه شي حاجة خاصني نجيبها ليه، فما بالك شي حاجة في صحته، شي حاجة في صحته. وانا يعني وصلت لواحد السن، هو عاد قال بسم الله، يعني الا كانت خاصو شي عضو من الاعضاء ولا شي حاجة في صحته وبامكاني نعطيها ليه، راه نعطيها انا الدواره كاملة، فهمتيني؟ باش يعيش هو. يعني الواحد كيموت على ولادو وبلادو. هاد الفيديو هذا السيدة هذه انا ما عرفتش انا الكبده فين كاينه، وقال لك حتى الزوج ديالها نفس سميتو، انهم خاصهم يتبرعوا لبنتهم. ما عرفتش انا اش من يعني شنو بغا يتبرعوا ليها، ياك ما الكبده ولا سميتوها ولا الكلوه. وفاش وصلت لوقت العملية الراجل مشى بحاله، هرب هذاك من ال départ، والمراة رفضت حتى هي سميتو. خليكم مع الفيديو. تحاليل لازمه قبل شيء، ديروا تحاليل لازمه، يعطوا انا اطباء شوفي بلاتي، داروا لك تحاليل لازمه، الطبيب دار لك كلشي ياك، لقى ما فيك حتى شي حاجه، سكانيرات من راسك حتى لرجليك، لقى ما فيك حتى شي حاجة ابوشرا. اذا اختي انت ما باغاش، انت كأم ما باغاش تعالجي بنتك، اختي راه ما نقدروش اكثر من هكا. صبرني دابا، واش صبرني ولا ما صبرنيش البروفيسور؟ انا صبرنا ولا ما صبرناش؟ قال لينا كتفلاو عليا. انا هذا هو ال système ديالنا باش كنمشيو. واش حنا كنتفلاو على راجل كبير؟ تركيا العالم كامل كيحترمو. نجي ثانية انا نجيب المغاربة من عندي من بلادي يشوهوا بينا. صافي اختي، ما تمشي بحالك، ما بغيتيش تداوي بنتك. ما بغيتيش تداوي بنتك، هذا قرارك الاخر صافي. بغيتي متاكده؟ لا لا بلاتي، متاكدة انك ما بغيتيش تعالجي بنتك؟